بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب، يا حي يا قيوم يا مسبب الأسباب، يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب، يا حنان يا منان يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مفيد يا مدبر يا مسبب الأسباب، يا طاهر يا باطن يا مسبب الأسباب، يا شديد يا مبدئ يا مسبب الأبواب، يا مفتح الأبواب، يا بعيد يا قريب يا مسبب الأسباب، يا حكيم يا قديم يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب، يا مقيل يا منيل يا مسبب الأسباب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله، الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس، الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وادخلنا دارك دار السلام. يا مفتح الأبواب، يا حي يا قيوم يا مسبب الأسباب، يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب، يا حنان يا منان يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب،
يا مفيد يا مدبر يا مسبب الأسباب، يا طاهر يا باطن يا مسبب الأسباب، يا شديد يا مبدئ يا مسبب الأبواب، يا مفتح الأبواب، يا بعيد يا قريب يا مسبب الأسباب، يا حكيم يا قديم يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب، يا مقيل يا منيل يا مسبب الأسباب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله، الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس، الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وادخلنا دارك دار السلام. يا مفتح الأبواب، يا حي يا قيوم يا مسبب الأسباب، يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب، يا حنان يا منان يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مفيد يا مدبر يا مسبب الأسباب، يا طاهر يا باطن يا مسبب الأسباب،
يا شديد يا مبدئ يا مسبب الأبواب يا مفتح الأبواب يا بعيد يا قريب يا مسبب الأسباب يا حكيم يا قديم يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب يا مقيل يا منيل يا مسبب الأسباب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا دارك دار السلام يا مفتح الأبواب يا حي يا قيوم يا مسبب الأسباب يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب يا حنان يا منان يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مفيد يا مدبر يا مسبب الأسباب يا قاهر يا باطن يا مسبب الأسباب يا شديد يا مبدئ يا مسبب الأبواب يا مفتح الأبواب يا بعيد يا قريب يا مسبب الأسباب يا حكيم يا قديم يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب
يا مقيل يا منيل يا مسبب الأسباب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إن مع العسر يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا دارك دار السلام